الله أكبر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله وعلى بركة الله. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. اللهم باسمك أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. يغفر الله لنا ولكم. جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم رب زدني علما. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. أضحك الله سنك. الحمد لله على كل حال. يرحمك الله.